هذا الموضوع مشاهدينا يسعدني أن أرحب بضيفي هنا في الاستوديو الدكتور أيمن بدر كريم، استشاري الأمراض الصدرية واضطرابات النوم. أهلا وسهلا بك دكتور. أهلا بك، حياكم الله. دكتور، كان في إحصاءات أولية تقول أنه 1 من كل بين 4 سعوديين يعانون من الشخير. إيش سبب ازدياد هذه النسبة عندنا؟ نعم، هذه في الحقيقة دراسة أولية أظهرت في السعودية قبل عدة سنوات، أظهرت أنه احتمال هناك أنه كثير من السعوديين معرضين للإصابة بانقطاع التنفس أثناء النوم بناء على عرض الشخير. وإحنا نعرف أنه عرض الشخير هو عرض منتشر كثير ما بين الرجال والنساء، وفي الحقيقة هو يصيب الرجال أكثر من النساء بصورة عامة في المجتمعات الغربية، لأنه للأسف الشديد ما عندنا إحصاءات دقيقة عن مشكلة الشخير وانقطاع التنفس أثناء النوم في المملكة العربية السعودية أو في المجتمعات العربية بصورة عامة في الحقيقة. الموضوع بمنتهى البساطة أنه بسبب مشكلة الشخير يعني تحدث بعض الإزعاج بين الزوجين، وإحنا نعرف أنه مرحلة النوم ضروري الإنسان يكون فيها مرتاح وما يكون يتعرض إلى أي نوع من الإزعاج. لكن الشخير بصورة خاصة سواء يصيب الرجل أو المرأة، خاصة إذا كان معه كذلك نوبات انقطاع التنفس أثناء النوم، وهي تصيب الرجال أكثر من النساء، تجعل شريك الفراش عموما يعني منزعج كثير، لأنه في الحقيقة هي خبرة أو تجربة مخيفة نوعا ما، لأنه الشخص النائم يكون عنده نوبات شخير عالي، هذا يسبب الإزعاج، ولكن في نهاية فترة الشخير أحيانا تصل المرحلة إلى انقطاع كامل في مجرى التنفس وانقطاع في التنفس بمنتهى البساطة، فيجعل الإنسان عرضة أنه لا سمح الله للاختناق، لكنه طبعا ما هو يكون عرضة للوفاة بصورة خاصة في هذه المرحلة. لكن تكرر نوبات الشخير وتكرر نوبات انقطاع التنفس أثناء النوم بدون شك يجعل من العلاقة الزوجية، من التوافق بين الزوجين في مرحلة النوم بصورة خاصة شيء يعني في غاية التحدي بالنسبة اجتماعيا وطبيا كذلك. نعم، في نسبة كبيرة من الناس دكتور انه ما بتاخذ أهمية كثير لهذا الموضوع، وبتاخذه من هو أمر طبيعي يعود على طبيعة الرجل أو طبيعة السيدة، فما يروحوا يستشيروا أطباء ولا علاج ولا يبحثوا عن علاج. بالضبط، هذه مشكلة كبيرة في الحقيقة، وأكبر الأمور التوعوية اللي احنا بنحاول ننشرها في المجتمع السعودي بوصفنا الأخصائيين وأطباء النوم، إنه مشكلة الشخير هي عرض لمرض مزمن. يعني عمره ما يكون الشخير شيء يعني يدل على، ممكن يكون يدل على حاجة بسيطة، ولكن في كثير من الحالات يدل على مشكلة، خاصة إذا كان منتظم وبصورة مزمنة وبصورة دائرية طبعا. فبالتالي للأسف الشديد مشكلة الشخير كثير زي ما تفضلتي إنه ما يشتكوا منها أو يتركوها تستمر لعدة سنوات بدون تشخيص واضح وبدون علاج فعال، فتحصل للأسف الشديد المشاكل الزوجية والإزعاج أثناء الليل. فطبعا هي ضروري، هي مشكلة توعوية أكثر من إنها مشكلة يعني تتعلق بعدم وجود علاج مثلا، لأنه العلاج موجود والتشخيص موجود، ولكن التوعية الإنسان ما يشتكوا منها للأسف. طب في إحصائية كمان عالمية ذكرت إنه 23% من الأزواج بيناموا في غرف منفصلة عن بعض. أبغى بس يعني تقول لي كذا إيش هي يعني مخاطر هذا الموضوع على العلاقة الزوجية وخاصة العلاقة الحميمية بين الزوجين؟ صحيح، هي هذه دراسات أجنبية في المجتمع الأمريكي والمجتمع البريطاني كذلك، إنه نسبة كبيرة الآن في خلال نعم في خلال 10 أو 15 سنة الماضية أصبح كثير من الأزواج بغض النظر عن إصابة أحدهما بالشخير أو مشاكل اضطرابات النوم، أصبح من الأمور المتبعة عند بعض الناس انهم يحبذوا انه الانفراد لوحدهم في بيئة النوم لعدة اسباب. قد يكون الانسان مزاجه يرتاح بالشكل هذا، وهذا لا يعني في الحقيقة انهم عندهم مشاكل زوجية او اضطرابات في المزاج او مشاكل عائلية وكذا، ولكن بيئة المجتمع الغربي قد تكون يعني تحفز على هذا الشيء. طبعا جزء من المشكلة كذلك وجود اضطرابات في النوم او عدم توافق في بيئة النوم. بمعنى اخر، والله بعض الناس يحبوا المكيف ابرد من درجة حرارة معينة، بعض الناس عندهم متلازمة الساقين غير المستقرتين أثناء النوم اللي هي تتحرك كثير أثناء النوم، فبالتالي تزعج شريك الفراش. هناك بعض الناس اللي يمثلوا الأحلام أثناء النوم أو يمشوا أثناء النوم، طبعا الشخير واحدة من المشاكل. فبالتالي أنا متأكد أنه جزء من الأسباب اللي دعت كثير من الأزواج أنهم ينفصلوا في غرفتين انه على المدى الطويل حاولوا بقدر الامكان يحلوا عدم التوافق اللي بينهم، لكن للاسف ما وصلوا الى نتيجه وسط. فبالتالي كان حتى كثير من البيوت الان
في المجتمعات الغربية تبنى من الأساس على أساس أنهم في 2 bedrooms، يعني غرفتين ماستر بيدرومز مستقلتين، بناء أنه هذا يعني غرفة نوم الزوج وهذه غرفة نوم الزوجة من بداية البناء يعني. فهذا نوع متبع الآن. بالنسبة للمجتمعات العربية أعتقد ما زالت الأمور غير مقبولة إنه يعني الزوجين يناموا في غرفتين منفصلتين. اللي شفته دارج دحين الله يكرمكم الحمامات منفصلين. أيوة طبعا، يعني بس الغرف النوم لسه مش كثير. نعم، وهي طبعا في الحقيقة يعني ليس خطأ أبدا إنه يقرر الزوجين عن تراضي وعن توافق وعن اتفاق كامل إنه والله كل واحد يرتاح في غرفته، فهمتيني كيف؟ بدون مشاكل، بدون مشاكل، وهذا لابد إنه يكون اتفاق. لكن الخطورة تكمن انه يفقد الزوجين القدره على حل المشكله اللي هي تتعلق باضطرابات النوم، مثل الشخير على سبيل المثال. يفكروا انه ده الحل. بالضبط، فهذا الحل، وهذه هي تكمن الخطوره، لانه مهما كان من ناحيه النظر يعني وجهه النظر الاجتماعيه والعائليه تفرق الابدان يعني يكون له دعوة كذلك بتفرق العواطف والمشاعر صح. على المدى الطويل. دكتور احنا حنتابع الحديث معك، بس خلينا نطلع نشوف أول استطلاع رأي سوته كاميرا سيدتي عن هذا الموضوع، عن الشخير وعن تسببه في انفصال الزوجين. خلينا نتابع سويا المشاهدين. لا شوفي، مع شخير زوجي يعني في حب، إذا كان في حب حتتقبلي منه كل شيء، إذا ما في حب ما حتتقبلي منه ولا شيء. أول شيء بدك تعترفي إنه كل إنسان بيشخر، هذا بشيء عنده نفسي يعني بيكون مرض مثلا. الانسان زي ما حكيم يكون هادئ الاعصاب. ايوه، اذا كان مثلا يشخر هو في بعض الاحيان يكون من تعب ولا شيء، فمثلا انا اصحيه من النوم ويعدل نومه. فيها مشكله يعني، واحاول اني اشوف ايش المشكله، لانه في الشخير له حالات يعني في ممكن يكون مرض، يمكن يكون شيء ونحلها. ما بنام الا اتس هابت يعني ميوزيكال، بحس انه موسيقى هيدي خلص تعودت عليها. خليها نايمه في السرير واروح انام في الصاله. زوجي بشخر كثير وكل ما وعي بيقول لي سوري وما فيش فايده. دكتور، شفت الآراء تفاوتت، وفي يقول لك إن هي تعب، وفي اللي يقول لك هو خلاص أنا متعود على كده وما أقدر أنام من غير صوت شخيره. طيب كيف نفرق بين الشخير الدائم والشخير العرضي، وإيش العلاج لكل حالة؟ سؤال مهم جدا في الحقيقة، لأنه فعلا زي ما تفضلتي إنه هناك نوع من أنواع الشخير اللي نسميه الشخير البسيط أو العرضي أو المتقطع، اللي يجي عند الإنسان لما يكون والله مرهق وتعبان جدا وينام ويشخر شخير خفيف لأنه محروم من النوم له فترة طويلة، وبقية الأيام خلال الأسابيع الأخرى وكذا ما عنده مشاكل، أو عنده شخير بسيط أثناء إصابته مثلا بزكام أو التهاب في الجهاز التنفسي العلوي. دكتور، في علاقة بين الأكل الكثير والنوم على طول بعد الأكل؟ طبعا نعم، هناك يعني نوع من أنواع الارتباط غير المباشر وغير الواضح، لكن فعلا إن الإنسان إذا كان عنده مشاكل في الجهاز الهضمي من ناحية ارتجاع الحموضة المعدة والأكل ثقيل وكذا، هناك احتمال إنه تتأثر الحلق بهذه المشكلة، فيحصل عفوا يعني كونجيشن أو احتقان في هذه المنطقة، فممكن يكون الإنسان متعرض إلى الشخير. الكلام طبعا إذا كانت الشخير بصورة مستمرة ومزعج، خاصة إذا كان الشخص يصاحبه أعراض من أعراض انقطاع التنفس أثناء النوم، اللي هي عدم استقرار النوم، الصعوبة أنه يستمر نومه، التقطع، يصحى باستمرار، يصحى بصداع أثناء النهار بالذات، يشعر بخمول وتعب وكأنه والله 8 ساعات اللي نامها في السرير هذه ما أدت الغرض منها وكان صاحي مرتاح طول الوقت. فطبعا هذا دليل على أنه الشخير عنده مشكلة كبيرة. فأنا طبعا طلعنا على التقرير، واضح أن هناك مشكلة، وواضح أنه هذه المشكلة غير مشخصة على المدى الطويل، لأنه أرجع وأقول أنه وجود الشخير وانقطاع التنفس أثناء النوم لا يجب أن يكون سبب لانفصال الزوجين أو معاناتهم على المدى الطويل، أو مقياس حب. يعني أول واحدة قالت بدل تحبيه تاخدي منه كل شيء، ما عليه الحب موجود بس الحب ما حينيمني يعني. صحيح. وهذا في الحقيقة أنا يعني بحكم عملي وخبرتي تعرضت إلى مواقف كثير من الزوجين إنه الزوجة أو الزوج في هذه الحالة يكون تعبان على المدى الطويل وما يصرح بهذا الشيء، ولكن في الحقيقة هو يعني ما يصدق على الله إنه الزوجة أو الزوج تتعالج من الشخير. وعلى فكرة علاج الشخير بصورة عامة موجود وسهل، ولكن في البداية يمكن شفنا التقرير في البداية إنه بعض الحالات تضطر إنه نعمل لها اختبار فحص أثناء النوم
اللي هو في مختبر النوم يعني الوقوف على بمنتهى الدقة على آلية الشخير، وإذا كان مرتبط بانقطاع التنفس أثناء النوم ودرجة شدته، وإذا كان هناك انخفاض في الأكسجين أثناء الليل بسبب انقطاع التنفس. الهدف من كلامي أنه مشكلة الشخير تحتاج إلى كشف وتشخيص وعلاج، لأنه العلاج موجود بناء على حسب درجة المشكلة وشدتها. دكتور، هذا العلاج هو دائم يعني حيقضي عليه تماما؟ نعم كثير من الحالات. إذا كان أنا أدي لك على سبيل المثال الشخير، مثلا المدخنين يتعرضوا إلى 4 أضعاف أنهم يجي لهم الشخير وانقطاع التنفس أثناء النوم. بمعنى آخر، لو وقفنا التدخين مثلا على سبيل المثال نستطيع أن نتخلص أو نحسن من مشكلة الشخير. بتكلم عن الشخير الدائم. الشخير الدائم مثلا في بعض العلاجات السلوكية، توقف عن التدخين، انتظام النوم والاستيقاظ، ولكن في بعض الحالات خاصة اللي يكون معها انقطاع التنفس أثناء النوم تحتاج إلى أجهزة الدفع الإيجابي أو الموجب اللي هي تستخدم أثناء الليل، وتعالج كثير من المضاعفات. لأنه لا ننسى أنه كثير من مضاعفات الشخير وانقطاع التنفس لا تتوقف عند المشاكل العائلية، ولكن تسبب ارتفاع في ضغط الدم، أمراض السكري، البدانة، لا سمح الله كذلك في بعض الدراسات إنها تؤثر على الوفاة المبكرة على المدى الطويل. دكتور أيمن بدر كريم، أنا أشكر تواجدك معنا وأشكرك على هذه النصائح. إن شاء الله يعني كلهم يختاروا أن هم يروحوا يتعالجوا بدل من يفصلوا الغرف، صح ولا لا؟ أكيد بدون شك. مشاهدينا، فاصل قصير ومتابعين معاكم سيدتي، خليكم معنا.